اوه يا سلام، انا اسمي كينج كونغ وعايش في هذا الكوكب الخرافي كثير كثير، وهذا هو الكوكب تبعي. جاهزين عشان تشوفوه؟ 1 2 3. هذا هو الكوكب تبعي. شوفوا كيف، شو هاي الصورة، والله انا مرعب كثير كثير. اطلعوا كيف منظري هوني، كنت مبسوط، شكله كنت شايف هوني هيك فخذ الدجاج رائعة كثير كثير، بعدين اكلتها. وهوني انا كنت غاضب كثير، وهون لما انا كنت حزين. اطلعوا كيف ماسك الطيارة، والله اني قوي كثير كثير. يا سلام يا سلام، خليني افرجيكم الكوكب تبعي من برا. شوفوا الكوكب تبعي من برا كيف شكله رائع كثير كثير وجميل. حتى انا عايش في هذا المكان. اطلعوا وين كوكبي موجود، بين هذول المدينتين الخرافيات. بس المشكلة انه ما عندي اصدقاء وما في اي احد بيقدر يصير صديقي، لاني ما بقدر انزل تحت. يا الله، طلعوا كمان الدنيا صارت تمطر. خليني بدي انزل داخل كوكبي وبدي اشوف شو بدي اسوي. إيه، هي راح المطر. يا سلام يا سلام، والله اشي فاخر على الاخر. انا متأكد انه اليوم راح يكون يوم رائع. خلينا اطلع برا وخلينا اتشمس. يا سلام يا سلام، يا الله، بس لو يكون عندي صديق كان نزلنا مع بعض ولعبنا مع بعض وسوينا كل اشي. يا الله، شو هذا الكوكب؟ ها؟ شو هذا؟ معقول حدا داخله؟ والله يمكن. خليني انزل بسرعة بسرعة، خليني اروح اجيب بلوكات باسرع ما يمكن. هيني جبت بلوكات على السريع على السريع. يلا يا كينج كونغ اسرع ما يمكن، روح على هذا الكوكب. خلينا نروح اشوف مين بداخله عشان يصير صديقي. يا سلام يا سلام، والله اني كثير كثير متحمس. مين متحمس معي يا شباب بنات عشان نشوف ما بداخل هذا الكوكب ومين عايش داخله؟ يا سلام، راح يكون صديقي انا متأكد 100%. يا سلام يا سلام، خلينا اسوي مثل هيك. wow، انا متحمس كثير كثير. شو بتتوقعوا داخل هذا الكوكب الخرافي؟ يا سلام يا سلام، شو هذا؟ مين انت؟ ليه جاي على قريتي؟ ليش؟ مرحبا مرحبا، هذا الكوكب تبعك؟ نعم، هذا كوكبي الجودزيلا. بس جودزيلا؟ ليش جاي على كوكبي هذا؟ ايش بدك مني انت؟ انا ما بحب الناس الغرباء. انا اجيت هون عشان نكون اصدقاء فقط لا غير، انا ما عندي اصدقاء. ممكن تصير صديقي يا جودزيلا؟ انا بحب اكون لحالي دائما، بحب اني انا اكون بمفردي، ما بحب يكون عندي اصدقاء. إيه؟ طيب ليش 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 انت مثل هيك؟ ليش راكب داخل هذا الآلي وفي معاك اسلحة؟ انزل، ليش هيك قاعد بتخوف فيي؟ انت ما شكلك ما بتعرفني اني كينج كونغ القوي كثير كثير اللي بدمر كل العالم. مثل ما سمعت، لا تجادلني، يا بتروح من هون يا راح ابدا اطلق القنابل عليك. ما بدي اروح من هون، انا مش خايف منك. هيني مش لامس الكوكب تبعك عشان تطلق علي، مش لامس الكوكب تبعك. مثل ما بحكي لك، روح من هون ولا راح تشوف شغلة ما راح تعجبك. لا، انا مش رايح هون. هاي بدي اسوي مثل هيك ومثل هيك، وانا مش صايب الكوكب تبعك، فيعني انت ما بتقدر تسوي معاي اي اشي. هاي، اخرج من هون، اطلع من جنبي. هيني انا مبعد كثير. ايش بدك تسوي مثلا؟ يعني بدك تقاتل؟ وين اختفى؟ وين اختفى هذا؟ إيه؟ انت اعلنت الحرب. ايش؟ شو اعلنت الحرب؟ ما اعلنت الحرب. وين راح؟ شكله هذا شو اللي قاعد بصير؟ خليني اكسر الطريق باسرع ما يمكن. يا ربي كيف بدي اكسر الطريق؟ وين اختفى هذا جودزيلا يا شباب؟ يا ربي والله انه مرعب كثير. يتجهز الى الحرب. إيه؟ شو جودزيلا يتجهز للحرب ولا ايش؟ خليني اكسر بسرعة بسرعة. يا ربي والله اني خايف كثير كثير، وانا بدي اروح اجهز حالي، بدي اروح اجهز حالي، والله اني خايف كثير كثير. بسرعة بسرعة مثل هيك، وخليني انزل تحت وبدي اجهز الاسلحة تبعتي. هاي كل اشي بحتاجه، هاي كل اشي بحتاجه. مثل ما انتو شايفين قدام عيونكو، عندي هون البلوكات اللي بوصل فيها، بدي احتاجها اليوم، بدي اخذ stack واحد. وهذول القذائف هسه راح افرجيكم شو راح اسوي في كوكب جودزيلا الشرير. وعندي كمان انا سيف الكينج كونغ مثل ما انتم شايفين، وهذا ball كينج كونج، وهاي الاسهم هاي. خليني اخذ السيف، وخليني اخذ ال bow، وخليني اخذ 3 ستاكات من ال bow من الاسهم مثل ما انتم شايفين قدامكم، وخليني اخذ هذول القذائف. هذول القذائف راح يفيدوني كثير كثير كمان شوي، وراح افرجيكم انا شو راح اسوي فيه هذا جودزيلا الشرير. يلا انا صرت جاهز. اوه نسيت شغله مهمة اللي هي الجولدنات قبل المطورات عشان ما اموت. خليني اكل وحده مثل هيك. يلا يا شباب، هيا هيا تعالون، خذ لك هاي من البداية يا جودزيلا. انا راح اضربك وراح اقتلك لانك انت دخلت على مملكتي. في احلامك، في احلامك. خليني اكسر هاي بسرعة بسرعة مثل هيك. يا الله بسرعة يا كينج كونج. اوه هيني كسرت، هيني كسرتها بسرعة. انا لازم اصنع اشي كثير قوي مثل ما انتم شايفين قدامكم، مثل هيك تماما. هاي قوية كثير. طلعوا يا شباب، بدي اسوي مثل هيك، وبعدين خليني احط هيك ومثل هيك. راح اسوي لكم اشي قوي كثير كثير ما عمركم شفتوه طوال حياتكم. انت جاهز يا كينج يا جودزيلا يا جبان؟ مثل هيك. بعدين اعطيني الستاكات هاي، خليني اسوي مثل هيك ومثل هيك ومثل هيك. يلا يا شباب حان وقت الحرب، تعالوا. بسرعة خليني اكل golden apple. هيني قاعد بطلق عليه مثل ما انتم شايفين قدام عيونكم. هذا ال bow بطلع poison مثل هيك. شايفين شو قاعد بسوي فيه؟ شايفين شو قاعد بسوي فيه؟ قاعد بهدم له الكوكب تبعه، بدي اهدم له الكوكب تبعه مثل ما انتم شايفين قدامكم مثل هيك. خذ بسرعة بسرعة يا شباب، خلينا بدي اسوي زي هيك. تعال لهون، اجا دوري، اجا دوري. يا الله هذا السهم، السهم. يا الله هيني ضربته واحدة، ضربته واحدة. بسرعة بسرعة يا شباب، خليني اكل مثل هيك. خذ لك هاي وخذ لك هاي. بسرعة يا شباب، لازم اضربه، لازم اضربه، لازم اقتله هذا الجبان. بسرعة بسرعة. يا الله هذا ال bow تبعي هذا قوي كثير كثير. راح نسوي الحرب وراح اقتلك يا جبان. بسرعة بسرعة يا شباب، خليني اسوي مثل هيك وبدي ارجع اكبس مثل هاي. يا الله هذا قوي ال poison تبعه. هيني قاعد بطلق عليه الحمم البركانية. خبط داخل. طلعوا يا شباب، انا بدي اسوي مثل هيك. لازم اقرب عليه، لازم اقرب عليه. بدي اروح بسرعة بسرعة وبدي اخذ بلوكات. انا ما بحب هاي المواجهات من البعيد. خليني اخذ بلوكات. يا الله يا شباب، يلا لازم اروح اقتله، لازم اروح اقتله بسرعة بسرعة. خليني اسوي مثل هيك. يلا لازم ابدا. تعال لهون المدفع. لازم ابدا اوصل، لازم ابدا اوصل. شو مدفع؟ قاعد بحط مدفع هذا. بدي اطلق عليه، بدي اطلق عليه. اوه خلصوا خلصوا. بدي اروح اجيب، بدي اروح اجيب باسرع ما يمكن. يا ربي والله انها حرب قوية كثير كثير، بس هو اللي بدأها، هو اللي بدأها وهو اللي اعلن الحرب. انا كنت بدي اكون صديقه فقط، بس هو اللي بلش. يلا بسرعة بسرعة يا شباب، خليني احط اول اشي واحدة ثنتين، واحدة ثنتين، وواحدة، واحدة ثنتين. يا الله تعال هون. قنبلة وافجرك في احلامك، في احلامك. خذ لك هذول. يلا يا شباب هني قاعد برمي عليه، برمي عليه الحمم البركانية. خذ. ايه شو بده يسوي هذا؟ اوه هيا معاه bow. تعال لهون، خذ لك هاي، خذ لك هاي. يا الله والله ال bow هذا ما بعرف له كثير، ما بعرف له كثير. طلعوا يا شباب لازم ارمي عليه. خذ لك هاي وخذ لك هاي. بدي اكل golden apple، بدي اكل golden apple مثل ما انتم شايفين قدامكم. هاي جبته، جبته. يا الله شايفين يا شباب شو اللي قاعد بصير؟ خذ لك هاي. اوه اتكسر ال bow تبعي. لازم اقرب عليه، بدي الهيه، بدي ابعث له مليون مليون حمم بركانية عشان يخاف ويدخل داخل الكوكب تبعه مثل هيك. لا خلينا نتخبى مثل هيك. يلا هي دخل، خليني ابدا اوصل طريق مثل ما انتم شايفين قدام عيونكم يا شباب. لازم اوصل طريق، خليني اكون اسرع ما يمكن، بدي اكون اسرع ما يمكن مثل هيك. يلا يا شباب قربت كثير، راح افجر الطريق. شو بده يفجر الطريق؟ قال لا يا ربي شو اللي قاعد بصير؟ خلينا اطلع مثلك في بلوكات. يا الله والله انا راح اورجيك ايش راح اسوي، انا راح اورجيك. تعال خذ لك هاي، خذ لك هاي. طلع اوه ولع ولع. طلعوا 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 يا شباب. ولعت الطريق، ولعت الكوكب تبعه ولا ايش؟ يا ربي لا هي قاعد. خذ لك هاي القنبلة. ايش شو القنبلة هاي يا ربي؟ شو بده يسوي هذا مجنون؟ والله انه قوي كثير كثير. طلعوا يا شباب هاي بتولع. طلعوا كيف؟ انا لازم اولع الكوكب تبعه، لازم اكون قوي. اوه يا ربي شفتوا كيف قاعد بطلق علي؟ فجرت لك كوكبك. يا ربي فجر الكوكب تبعي. يا ربي تعال لهون، انا بدي اقتلك، بدي اقتلك بايدي، انت شرير كثير كثير. تعال لهون، هي قربت له، قربت له يا شباب، لازم اقتله، لازم اقتله. تعال لهون، خذ لك هاي. بسرعة بسرعة، تعال لهون، تعال لهون، تعال لهون، تعال، بدي انزل لك، راح اقتلك يا جودزيلا. تعال، خذ لك هاي، خذ لك هذا السهم. انا مش شايف شيء. بسرعة لازم اطلع، لازم اطلع. هيني قفزت من الكوكب تبعه، لازم اقتله هذا الشرير. خليني اكل ال golden apple مثل هيك، وبدي اروح، بدي اغوص، بدي اغوص. شايفين يا شباب شو اللي بصير مع اللي بيلعب مع كينج كونغ؟ هذا جودزيلا شرير، طلعوا كيف بالدم قاعد من السيف تبعي. تعال لهون، انا راح اقتلك. تعال لهون في احلامك يا جودزيلا، تعال خذ لك هاي. بدي اواجهك في يدي لانه يدي قوية. خذ لك هاي، اوه خذ لك هاي، خذ لك هاي، اوه خذ لك هاي في السيف، راح اقتلك. خذ لك هاي، راح تموت يا جودزيلا، انت مش قدي، مستحيل. مش قدي، مستحيل. مش قدي. خذ. ها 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 مثل هيك. خليني اكل golden apple، هذا ال bow تبعه بيسمم. خذ لك هاي، ها خذ لك هاي، تعال هون، راح تموت، راح تموت. يا ربي هذا قوي، السيف تبعي راح ينكسر ولسه هو ما مات. يا ربي خذ لك هاي، تعال لهون بسرعة يا شباب، لازم اقتله، لازم اقتله، لازم اموت، لازم اموت، لازم اموت. يا ربي موت موت موت. اوه انكسر سيفي يا ربي، يا الله انكسر سيفي. بسرعة بسرعة بدي اصنع سيف بأسرع ما يمكن يا شباب. تعال لهون، بدي اصنع سيف. تعال لهون في دايرة اقتلك في احلامك. تعال لهون، خذ لك هاي، خذ لك هاي، خذ لك هيك، خذ لك هاي. انا غاضب، انا غاضب، انا غاضب. خذ لك هاي، راح اموت، راح اموت. لا موت. ايوه انا هيك بكون قتلته لجودزيلا الشرير مثل ما انتو شايفين قدام عيونكو. وهذا هو الكوكب تبعي، فجر لي اياه هذا الشرير، بس مش مشكلة عادي، انا برجع وببني من اول وجديد. وانا هيك يا شباب بكون انتصرت بهاي الحرب، وهذا كوكبه جودزيلا الشرير انا راح اهدمه، راح اهدمه وراح افرجيه الخطأ اللي ارتكبه معاي. انا قتلته بايدي مثل ما شفتوا قدام عيونكو. شايفين، شايفين يا شباب شو اللي بصير مع اللي بتحدى كينج كونغ القوي كثير كثير؟ هاي نهايته، هاي نهايته. يا سلام يا سلام، اول مرة بحياتي بنزل لهذا المكان الخرافي كثير كثير، بدي اظلني امشي فيه. طلعوا هذا هو سوق التفاح والخضروات. يا سلام يا سلام. شباب بنات، اذا بدكم اياني اروح واصير صديق الناس الاخرين، شايفين كيف يا شباب؟ هاي الكوكب تبع جودزيلا وهي الكوكب تبعي انا، راح اهدمه، راح اهدمه كوكب جودزيلا. وبس يا شباب، يا سلام يا سلام، الحمد لله.